السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم من موقع تعلم لغات البرمجة. في هذا الفيديو غادي نتعلموا نوفوتي جديدة اللي هي دامب. شنو هي دامب؟ تو سامبلومون هي واحد لا فونكسيون اللي تنابليكيوها على لي كوليكسيون، بلو بريسيزامون تنابليكيوها على لي فونكسيون اللي كاينين عندنا في الاليكوانت. دونك الناس اللي ديجا تيخدموا بلارافيل باش تيديبوغيو لي فاريابل تيستعملوا واحد لا فونكسيون سميتها دي دي. ودابا غادي نشوفوا الفرق ما بين دي دي ولا نوفيل دامب. خليكم معنا. بسم الله على بركة الله. كما قلنا باش نديبوغيو لي فاريابل اون لارافيل تنستعملوا واحد لا فونكسيون سميتها دي دي. دونك نشوفوا لو ريزولتا ديال هاد لا فونكسيون هادي. هاد لا فونكسيون تنابليكيو عليها لو كونتوني ديال اون فاريابل. جوسكا مانون عندنا 110 لين، يعني 110 بوست. دونك دابا الا مشيت للنافيغاتور ودرت ريفريش غادي نلقاو 110 لين سو فورم دون كوليكسيون. دونك الا حلينا هاد لا لين هادي غنلقاو دو زيرو جوسكا 109. اوكي، دونك بهاد الطريقه هادي تنديبوغيو لي فاريابل ونشوفو لو كونتوني ديال هاد لي فاريابل ديالنا. دابا غادي نشوفو لا نوفيل فونكسيون اللي كما قلنا هي دامب. الوغ نرجعو دابا لو كود. دونك على بلاص دو ميتر دي دي غادي ندير هنايا مثلا غادي نبغي ابليكي لا فونكسيون دامب على هاد البوست. الفرق ما بين دامب و دي دي هو ان دي دي سي اون فونكسيون عاديه. باغ كونت دامب هي واحد لا فونكسيون اللي تنابليكيوها على لي كوليكسيون. اوكي، دونك نديروها بالطريقه هذه، تنابليكيوها على لا كوليكسيون ديالنا لان بوست سي اون كوليكسيون. باش عرفت كوليكسيون تو سامبلومون غادي نلقاو هنا لو ريزولتا سو فون دون كوليكسيون. اي حاجه تترتورنا لينا عن طريق الاليكوانت تتكون سو فورم دو كوليكسيون. سي بون. دابا نشوفوا الفرق ما بين دي دي اي دامب. غادي نمشيو وندير ريفرش للنافيغاتور غيعطيني لو ميم ريزولتا. سي بون. هانتوما لاحظوا معايا اون فوا جو كليك تعطيني لنا ميم لين اللي كنا شفنا قبيله عن طريق دي دي. لحد الان باقي ما شفناش شي ديفيرونس. فوالا. دابا تصوروا معايا بالطريقه هذه افيشينا لا ليست دو توت لي بوست اللي عندنا في لا باز دو دوني. Par contre, d'abord, maintenant, بغيت نافيشي aussi la liste juste ديال لي بوست اللي هما عندهم البادي نول. Donc, il suffit أننا ندير une condition where body ولاني بغيت حتى هما نافيشيهم. بغيت نافيشي لا ليست ديال كاع لي بوست اللي عندنا اللي هما 110 وبغيت نافيشي aussi la ليست ديال كو لي بوست اللي عندهم في البادي نول. دونك هنا جا الدور ديال هاد دامب هادي. دونك كيسوفي يعني نكتب عاوتاني هنايا دامب ابخي لا كونديسيون ونمشيو دابا نشوفو لو ريزولتا. غيعطيني دو كوليكسيون ديفيرونت. لا بروميير كوليكسيون اللي فيها 110 لين اي لا دوزيام كوليكسيون اللي فيها كو 4. هذا لو ريزولتا ديال هاد لا بارتي هادي، ريزولتا ديال البوست لان البوست فيها الاول. ومن بعد تنابليكيو اون كونديسيون على هاد لي بوست بحيث ان لي بودي يكونوا نول وبغيت نافيشي هذيك الريزولتا. هانتوما لاحظوا معايا نقدر دابا نابليكيو اون اوتر فونكسيون مثلا تيك هادوك الكاتر اللي غادي نريكوبيريو بغيت نافيشي فيهم كو دو بوست وندير هنايا دامب اوسي. دابا غيعطيني 3 ديال لي كوليكسيون. هانتوما شوفوا معايا اشنو غادي يوقع. لا بروميير كوليكسيون فيها all 110 بوست. لا كوليكسيون الثانيه اللي تنابليكيو على لا كونديسيون تنقولوا ليه بان هذوك 110 اللي جبتي عطيني افيشي ليا كو لي بوست اللي ما عندهمش البادي اللي عندهم بادي نول وقاهم هما 4 ها هما. ومن بعد قلنا ليه هذيك الريزولتا اللي كنتي خرجتي لينا ديال 4 كوليكسيون اللي ما عندهمش البادي افيشي ليا غير كو 2 تيك 2. دونك او افيشي ليا هنايا لي 2. دونك بالطريقه يمكن ليا نابليكي هذيك الدامب على شاك كونديسيون عندي في لا كوليكسيون. اوكي، وتعتبرهم كوم دي كوليكسيون ديفيرون. هادشي هذا عكس ديال دي دي. دي دي هي اون فونكسيون اللي تديبوغي ليا فاريابل ولكني ما يمكنليش نيكزيكوتي اوتر شوز. مثلا الا كنا دايرين دي دي هنايا، نتوما لاحظوا معايا الا درت هنايا دي دي
دولار بوست بوان فيرغول ونجي مثلا ندير هنايا ايكو سلام لي زامي. نتوما لاحظوا معايا اش غادي يوقع. ميم سي انا ندير لي دامب هنايا غاتيكزيكوتا حتى هاد الدامب هادي اولا هاد دي دي. باغ كونطخ هاد ايكو ما غاديش تابليكا، ما غاديش يتافيشا. دونك غادي ندير هنايا ريفريش. لاحظوا معايا عندي الكوليكسيون الاولى، عندي الكوليكسيون الثانيه، عندي الكوليكسيون الثالثه، وعندي لا كوليكسيون اللي تنديبوغيها عن طريق لا فاريابل دي دي. باغ كونطخ لافيشاج ديال بونجور سلام لي زامي ما تيتافيشاش. شنو المعنى ديال هادشي هذا؟ معنى ان دي دي هي اون فونكسيون اللي تتيكزيكوتي دو فونكسيون. لا فونكسيون var dump اللي هي تنكتبوها بهذا الشكل هذا، و تتابليكي لا فونكسيون exit بحيث ان تيوقف لينا لو سكريبت ما يمكنليهش يديباسي دي دي. اوكي دونك دابا جي نشوفوا معايا الا حيدنا دي دي غنلقاو بان الدامب ميم سي الدامب تاكزيكوتا ما تيوقفش لو سكريبت تيكمل. واكبر دليل على هذا هو اننا غادي نلقاو بان ايكو سلام لي زامي غادي تافيش لينا في النافيغاتور. لاحظوا معايا فوالا سلام لي زامي. هادشي هذا كان العكس ديال دي دي. دونك نتمنى تكونوا استوعبتوا هاد لا نوفوتي ديال لارافيل. نتمنى تكون عجبتكم هاد لا فيديو. ما تبخلوش علينا بلايك وبارطاجيو لا فيديو افيك لي زامي ديالكم. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم.